شوفي شوفي شوفي، في نجمة باسمي، حدا اشترى لي نجمة باسمي. كيف يعني في نجمة باسمي وحدا اشترى لي نجمة باسمي؟ لمن وين الواحد بيشتري نجوم يعني؟ نجمة بالسما للواحد فيه يوصلها اصلا ليشتريها؟ ولا كيف يعني بنطلع مثلا فوق على السما بيكون في موظف بنقول له مرحبا بدي اشتري هيدي النجمة؟ كيف يعني اشترى لي نجمة باسمي؟ في نجمة بالسما اسمها سارة الواري. في شي ما عم بقدر افهمه، كيف يعني هيدي النجمة باسمي؟ طيب هلا هي كيف بتعرف انه هيدي النجمة اللي بالسما هيدي النجمة هي باسمي؟ بعدين طب هول المصاري يلي بنشتري فيهم نجمة لعند مين بيروحوا؟ مين بياخدهم؟ مي مي كيف يعني واحد يشتري نجمة بالسما؟ طيب يلا ما زالكم هيك، انا بدي اشتري القمر والقمر يصير باسمي. بعد ما عملت دراسات كثيفة اكتشفت انه في شرك ببيعوا نجوم، والمفاجئ انه سعر النجمة كتير رخيص، 20 دولار بس. لا لا لا، ما بقى بدي اشتري نجوم.